قد بنيت على سفح جبل مرتفع جدا إلى درجة أن السحب تتشكل وتتحرك والأمطار تهطل من تحتها، على الرغم من أن ارتفاع القرية يصل إلى 3200 متر فوق سطح الأرض. لأن مناخها دافئ ومعتدل، ففي فصل الشتاء يكون الطقس باردا جدا في الصباح الباكر، ولكن سرعان ما يتحول إلى الدافئ الجميل والممتع بمجرد شروق الشمس فيها. رائعة، صور جميلة وبيئة أجمل. الحطيم يعود تاريخها إلى القرن ال11 ميلادي. يقال إنها بنيت للاحتماء من غزو الأعداء، وهي مشهورة بإنتاج أجود أنواع البن اليمني الذي يزرع في وديانها ويسقى من أنهارها. لعشاق التصوير الفوتوغرافي أظن بأنها مكان مناسب جدا، وجهة مثالية. نعم، جنة فعلا. وربما قد تعاني هذه القرية الأسطورية التي تشبه في الرسوم المتحركة هذه الأماكن جميلة خيالية، تشعر كأنها خيالية بالفعل. مدينة العمالقة فوق السحاب أصبحت واقعا وحقيقة.